الضحية تاع نهار اليوم مسكين ما فهم فيها والو ومات بالخلعة، surtout كي قالوا له انت سراق. ابقوا معنا وتفرجوا على العدد هذا من برنامج Alerte في l'hôtel. كاين حتى واحد تن vérifier كاع les chambres parce que كاين سراق راكم تقولوا. D'accord، ما كانش. Sauf اذا راح ي visiter ال chambre، هذيك حاجة واحدة اخرى. ما كانش مشكل، ماشي واحد visiter la chambre. نطلع نشوف la chambre. D'accord. انا مازال ما ندخلش. D'accord، ما كانش مشكل. شحال ال chambre هذيك؟ 404، quatrième étage. 404، quatrième étage. نشوف salle surveillance، نشوف السرقة هذه تاع sixième étage ونوري لك. D'accord. هكذا خونا. ما كانش مشكل. هذه خلصوا خونا. 15، 13000. شوف انا نشوفوا فيا هذه. C'est bon خويا. 404، troisième، quatrième étage. نعم. 404، quatrième étage. D'accord. الشيخ apparemment كاين سرقه في l'hôtel في الغرفة. C'est ici caméra cachée. لا لا bien، لا لا bien، باش ما تزيدش. خويا عطوني la carte غلطوني. ولي لهي، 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 ولي للور، ولي للور، ولي للور، راك داخل ال chambre ديالي، ولي للور. هذا وين دخلت؟ ولي للور، ولي للور، ولي للور، واش دير؟ ولي حق ربي هذا وين دخلت؟ سراق نتايا، سراق نتايا. يهديك ربي خويا. واش راك دير هنا داخل ال chambre؟ تو عطاوني شيك صندوق، تو عطاني هاي la carte. لا لا، ريح عليا انت سراق. والله لا هزيت راني هنايا، انا خصتك حاجة هنايا خويا. انت سراق. يا اخي انا راني خدام على روحي انا. باين سراق انت، باين باللي سراق، باين باللي سراق. واش راك دير داخل ال chambre؟ تو عطاوني الاخر نتاع 204 وغلط لي حالته، والله غلط لي. واش راك دير داخل ال chambre؟ ريح هذا la réception، ريح عبدك. عند خويا، عند. ريح عبدك، ريح عبدك، ريح عبدك. بالك تبوجي، بالك تبوجي، بالك تبوجي. معليش خويا، معليش اللي هنا. انا لقيت سراق هنا في ال chambre، rapide ما يرحم والديكم، rapide. صحيت صحيت. سراق انتايا، سراقه. هذا وين دخلت لي جبت طفله اختي معايا، يهديك ربي. سراقه. حتى ربي جبت معايا اختي تحتها. سراق انتايا. ولا زعماك مقلق. والله وكيلك ربي خويا، هذا ما كان. واش راك دير داخل ال chambre؟ غلطوني خويا، غلطوني، ما تفهمش، غلطوني. ولا واش راك دير داخل؟ غلطوني. تعيط. الناس اللي يشاهدونا ويتابعونا، تحية حارة وخالصه لكل الجزائريين 58 ولاية. Sans oublier bien sûr la jeunesse تاعنا، الجالية الجزائرية تاعنا في المهجر اللي راهم في l'Europe، في l'Amérique، un peu partout dans le monde. Donc un big dédicace pour tous les Algériens. تحية عطره، تحية عسكرية لكم كامل. Donc كما العادة، كما عودناكم في كل حلقة، انه دائما الضيف تاع الكاميرا الخفية هو مجرد زبون فقط، راح يولي victime تاع الكاميرا cachée. روح يبكي ويعيط. انا قاعد تقول لي استرا. واش راك دير داخل بلاك؟ شاد العياط. اي اي حول حول. الشيف واش كاين؟ معليش دقيقة دقيقة، ماشي مشكل. واش كاين؟ واش كاين؟ هذاك اللي يقول لي سراق دركا عطيتوني la carte غلطان. روح لي، روح لي، روح لي، ريح لي، ريح لي، ازرب، ريحنا ريحنا ريحنا، ريح ريح ريحنا. واش كاين؟ نعم نعم. الشيف انا لقينا سراق في الغرفة 400 و 404. شو l'étage؟ شو l'étage؟ شو l'étage؟ هذا وين في la réception معاك قلت لي اطلع. انا خونا اي c'est bon سكات، اوقف، نوض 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 نوض، ضل حيط ضل حيط ضل حيط ضل حيط. رفد يديك، رفد يديك، رفد يديك، طلع رجلك، طلع رجلك، طلع رجلك، طلع رجلك واحدة. واش دير؟ يا اخي راني جبت اختي. اسكت. انا ايه قلت لك جبت اختي مريضه. ربي شافيها. واش خلصت قدامك وطلعت عطاني la carte، هاي la carte راني لصقتها هنا. ايه واش ترى كيفاش تحت الغرفة وحده؟ دخلت لي هذاك تاع la réception واش راح لي هنايا؟ انت مريض، اش كي بعثت لي صوص انت قلت لي طلعت كان اش تلعب اش تلعب؟ لا تقول لي سراق، اول حاجة كبيرة هذه اللي خدام على روحي انا. لا لا راني فرملي انا، ها la carte تاعي. لا ما تقلقش، سراق تجي تقول لي سراق وهذا راح ما تقلقش، ما تقلقوش. انا فرد واحد عندي يما. سلم عليا ما تقلقش. انا فرد واحد عندي. سلم عليا سلم عليا ما تقلقش. ما نسلمش عليك، درت لي هذا روح. الشيف ابعثهم ال commissariat، دير لهم transfert فاتوا في les journaux. هيا بس يما ما هاني هنا واش ما ديت حاجة 1000 اذا قصاتك 1000. منينك انت؟ فويه فويه منينك انت؟ منينك؟ انا من بوقي كنت. الله يبارك. انت لي في انت لي درت verser دوك هذا وين؟ هذا وين دخلت؟ هذا وين دخلت l'hôtel، شفت الكاميرا، شفت كل شيء اللي عندك. اخويا هاني هنا اذا قصات حاجة والله نحيط الشيء كامل، ولا شوفوا الكاميرا على قداش دخلت la chambre. معليش معليش. الله يسترك. تعمل هذا تعمل هذا ديالك. ايش تاعي خويا؟ ما عندي والو، انا طلعت هكذا. شوف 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 الكاميرا، شوف شدوا شدوا. ايش تشوف؟ مش تاعي مش تاعي. مشيت اللي كنت لابسو البارح هذا البارح في الليل. يا خويا هذيك. قيسو تشوف قيسو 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 تشوف قيسو قيسو. نحي فيساتك وقيسو. ايش بيك خويا؟ معليش نحي فيساتك وقيسو. معليش باش نشوف est-ce que انت ولا ماشي انت. معليش قيسو قيسو قيسو. قيس شحال الناس انا. يا خويا اش بيكم هذيكم ربي علاه ديروا لي هكذا؟ انا نشكي حضارة. علاه ديروا لي هكذا؟ انا نشكي. علاه ديروا لي هكذا؟ كاين الكاميرا ولدي. ما تمشيش. ماشي مشكل ماشي مشكل. لا وين خرجوا الكاميرا؟ الله يستر الكاميرا الله يستر. انا جيت قدام الكاميرا ديالي. وحق لا اله الا الله لا قدمت. وحق لا اله الا الله لا قدمت الكاميرا ديالك. الكاميرا شنو الكاميرا؟ قسما العظمة بالله لا قدمت الكاميرا. واش خصها؟ اسمح لي قلت كيفاش. خليه اسكت خليه يهضر. روح وريني كيفاش دخل. ايه وريني. ما حبيتش تحل الهضرة. وريني. عاودت صح. حليت الباب. صح. حطيت la carte. ما لقيتش la carte. كيف هذا من la chambre كيقول la chambre تاعي؟ علاه ما درتش la carte تاعو؟ راه la carte تاعو. كاين اللي مسكانيو. ضو يا الحوايج يمشيو la carte. La carte كانت عندي. عندي انتوما اللي حطيتوها لي في la réception. ما تقلقش. علاه ما لصقتهاش تما. سراق ما زدت بدي حقك. والفاميل انايا. بدي حقك. الفاميل انايا. اشرف. شوف. معليش شوف خونا درت caméra cachée ما تقلقش. خويا خويا وليد فاميليا. خويا انت وليد فاميليا وانت فري 10 مشينا معاك. هاك هاك اكثر شيء معك انت خاطيك سرقه. احنا سيدي شي كاميرا تاسي درناها باش نشوفوك في رمضان هذا ما كان فين بري فاميليا فين بري ماشي سراق. خويا شوف اكثر شيء معاك نشرب بالون هاك. وحنا سقسينا عليك بلي راك en bonne santé على بها عيطنا لك autrement. صح واش حسيت روحك؟ خلاص دور لينا دور لينا دور لينا. هاك اشرب شوية الماء اشرب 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 شوية الماء. استغفر استغفر. هاك اشرب شوية الماء reposer. خونا فيرب اللي يخدم في l'hôpital. الله الله واش راح يسرق لك انت؟ ريح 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 خلاص ريح. عنده واحد ربع ساعة وهو ساكت مازال ما رفلولاش la mémoire. احكي واش حسيت؟ احكي لنا باختصار. وقتاش خفت؟ كي لقيتوها في ال chambre ولا كي صدموا la police ولا كي سمعت بلي كاين سرقه في la réception وقتاش خفت؟ ال problème كي سمعت الاخر السرقة في la réception. هذا كان مجرد سيناريو باش نتايا ديرو في راسك. هذا كامل جاني normal. La réaction بعد تاعو جاتني عادي. واحد لقى واحد في la chambre تاعو sûrement راح يكون سراق، واش راح يدير في la chambre؟ اه وقتاش خفت كي دخلوا la police؟ شغل كي دخلوا la police مش حد يسمعني، شغل انا نهضر شغل out. معليش alerte في l'hôtel ولا ماشي alerte؟ كيفاش زعما؟ Alerte alerte générale. مازال ما ريتش. بصح راني مسامح، راني مسامح ولا مانيش مسامح؟ دور لي دور لي. لا لا، مسامح لا مانيش مسامح. مسامح لا مش مسامح. احنا من هذا المنبر ندعو للاخت تاعو يعني بالشفاء ان شاء الله، ربي يشافيها ويشافي جميع مرضى المسلمين ومرضى الجزائريين شفاء لا يغادر سقما. ربي يشافيها، ربي يخلي لها اخوها في كتاب، هو كتافها، هو كلش، هو كما يقولوا هو ال pilier تاع الدار يعني بعد الاب. ان شاء الله ربي يخلي لك الاهل تاعك، وربي ان شاء الله يعني يشفي الاخت تاعك ويرجع لها صحتها ان شاء الله. وخونا واسمك؟ بدرو. بدرو كان اليوم ضحيتنا في مقلب الكاميرا الخفيه alerte notamment. بصح واش راك وليت victime؟ والله راك تشوف فيا. خونا infirmier ما شاء الله، الله يبارك، متزوج ماشي متزوج؟ لا لا، ماشي متزوج. جيت لهنا داير اختك في عنابه ولا كيفاه؟ والله جايين عندنا شوية شغالات. دوك نهبطوا ليها نقول لها بلي حكمت خوك في كاميرا. لا هي ما طلعتش معايا. بصح واش صرا لك انت؟ معك تحت في الارض ومعك. لا هبلت، هبلت انايا والله غير هبلت. وكي قلت لك à la fin، كي قلت لك بلي c'est caméra cachée، قلت لك خلاص caméra cachée، واش صرا لك؟ صرا لي ما فهمتش. راك تحكي على روحك. انا ماذا بيا كي تشوف روحك صح، كي راح تشوف روحك تضحك ولا ما تضحكش على روحك؟ باينة هذه، باينة. معليش، واش تقول كامل الجزائريين اللي راهم يشاهدوا فيك في رمضان ان شاء الله على قناة الحياه؟ واش تقول كامل الاهل تاعك، كامل الناس اللي يحبوك، كامل ابناء يعني الحي ديالك، ولاد ولايتك، كامل الجزائريين باختصار 58 ولاية اللي راهم يشاهدوا فيك يعني عبر هذه القناة في رمضان؟ نقول صحة رمضانكم وكل عام وانتم بخير، يعطيكم الصحة. درناها بك. لا والله درتها بيا، يعطيكم الصحة. أنا مسامحين ولا مانيش مسامحين؟ مسامحين خويا، مسامحين. عندنا قناة، سلم عليك خويا العزيز، أنت إنسان فاميليا وربي يحفظك، ربي يحفظ لك الأهل ديالك. donc كما شفتوا مشاهدينا الكرام، اليوم كانت حلقة مثيرة مثيرة مثيرة، أنا ما قدرتش، إنسان طيب وليد فاميليا نلقى روحه مبحر في وسط المهابل، تلفت له كاع. donc انا ماذا بيا نقول له رانا مسامحين يا اخي ان شاء الله. En tous les cas حنا on a renseigné après toi، على بالنا بلي ما بك والو، t'es en bonne santé، في la réception سقسيت كلش. انا ماذا بيا نقول لكم مشاهدينا الكرام، ان شاء الله تكونوا قضيتوا يعني وقت مميز، وقت يعني شباب حلو معنا، وضحكتوا شوية وسولاجيتوا شوية معنا ونحينا لكم على خاطركم. ماذا بيا نقول لكم هنا صحة فطوركم، صحة صيامكم، صحة براكم، صحة عشاكم، تقبل الله صيامكم وسلام.